اللواء حميد انا بالدفاع. وين الدوام بالدفاع؟ قيادة الطيران. سيادة اللواء ممنوع احد يدخل. ماكو دخول. رايح لين؟ ماكو دخول، لحد 1/4 ما حد يدخل. رايح لين مجرد. امر الدفاع هذا. ماشي امر الدفاع ما قال هذا الامر. لا قال الدفاع هذا الامر. مهند الخط. ما اخليك تفوت، لا تظل تسولف، يعني جنابك حتى لو جاي وحدك ترى ما راح افوتك، الا 1/4، اليوم جانا كتاب الصبح، هسه احنا ليش واقفين؟ جانا كتاب العسكر ما ينزلون وما يلتحقون بعد. واحد قال كتاب 1/4. فيصل كان جيش 1/4 اول وجبة. اي باوع. وثاني وجبة قبل 15 يوم. راح يعني قصدي 1/4 و15 فقط بعد ماكو. فاحنا واقفين لانه شفت العالم ايش قد واقفة بالشارع، يعني من الصبح لها هسه والله واقفين على رجلينا، صارت رجلينا خيوط. فاعتذر من جنابك واحسبها علي وقدر الموقف يعني. شنو جنابك؟ انا عقيد معاون مدير استخبارات الضابط. تداوم عندنا؟ ها؟ زين ليش جايين هسه احنا الامر 1/4 سيادة العقيد. لا سيدي اعرف اي 1/4. ارجع 1 ماكو التحق، يلا افطر وارجع يوم 1/4 تجي. يلا داوم.